سلام البنات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ودائما باحسن الاحوال. اليوم موديلات جداد في الجليبات جبتهم لكم. قبل هادشي كامل كنقول لكم اللي شاف القناة اول مرة يشترك فيها باش يوصلوا كل جديد. اللي بغى يتواصل معايا الانستغرام ديالي هو خليته لكم يتواصل ومرحبا بكم. وما تنساوش follow الانستغرام لان عاد عملتها باش تواصلوا معايا. اول حاجة هاد الجليبه هادي اللي كيف ما كتشوفوا بخياطه المعلم، كذلك هذه اللي في الصفيفر بالراندا كتجي بالحصيره كتجي روعه بالنسبة للناس اللي غيخيطوا على الموديل، وبالنسبة للناس اللي خصهم يشريو ويتواصلوا على الانستغرام. كذلك كيف ما كتشوفوا هاد الجليبه هذه بخياطه المعلم صراحة كتجي اللوين بارد. ونصيحة اللي غادي نقول لكم بان الناس اللي كيبغيو مثلا خياطة المعلم وخصهم تجيهم باينة، فكنقول لكم دائما اختاروا اللون يكون حسبي، الثوب عفوا يكون حسبي. ملي كيكون الثوب حسبي ما كيكونش مزوق فهو كيبين الخياطة، سواء واخا ديري فيها غير عقيدات سبحان الله كتجي الخياطة باينة، عكس اللون اللي كيكون مزوق، الثوب اللي كيكون مزوق. كذلك هذه في الزيتي شوفوا مخيطه بال marron او ال argenté، جات صراحة زوينة بزاف. هذه صبيحة العيد الناس اللي كيعجبهم الجبادورات، فهذه مخدومة كيف ما كتشوفوا بالمبره الفوقاني صراحة جات زوينة. وهذه مخدومة بالقميص، خياطة المعلم بالدبانه كيف ما كتشوفوا التيجان، وخياطه مخزنيه صراحة جات زوينة بزاف. اللي خصكم تعرفوا بان الخياطة مخزنيه راه شوية كتجي واسعة، يعني راه ما كتجيكمش مزيره فحال الشكل اللي كتكون واقفة. ودابا اللي خارجه الاكثرية خارجه المخزنيه، واخا انا ما عنديش مع المخزنيه بزاف، mais هما خارجين دابا الكتاف طايحين بزاف. كذلك هذه كيف ما كتشوفوا حتى هي نص طوق مخدومة بالزواقه اللي كاينه د المعلم، مخدومة في الكتاف وفي اليدين وفي الصدر. وهذه كذلك اللي نص طوق حتى هي مخدومة. انا كنوريكم فقط الزواقات لان كل واحد والزواقه اللي كتعجبو، يعني كل واحد زواقه اللي كتعجبو يقدر يسكرينيها. وهذه حتى هي كذلك هذه مخدومة بالثوب الكريب بالنسبة للثوب، ومخدومه هادو زواقات البنات راهم جداد ديال زواق المعلم، هادو راهم جداد. وهذه بالصفر والكحل، صراحة الكحل فين ما دخل كيزين جلابه كيف ما شفتوا جات هماويه. القميص غير ديال المسلم، هذه مخدومة حتى هي صراحة جات بالجوهر كيف ما كتشوفوا. الطرز هو اللي خارج دابا، الطرز كيف ما كتشوفوا اللي خارج دابا الرباطي. هذه مخدومة بزواق المعلم. عندنا الشرقي بزاف عليها، كتسمعوا هذا الشرجم كيتحرك. البنات ما تنسوش like الفيديو جزاء رجاء.